ازيكم يا شباب؟ النهارده هنتكلم عن موقع الديت نايت ببساطه. لو اتنين مخطوبين، اتنين متجوزين مثلا، كل واحد فيهم بيحب نوع معين من الافلام، بس عايزين يتفرجوا على فيلم اللي الاتنين يكونوا قاعدين بيشوفوه ومبسوطين عادي. فهو ببساطه كل فيلم ليه تصنيف معين، فهو بيشوف تصنيف الفيلم الاول وتصنيف الفيلم التاني وبيدينا افلام تانية. زي مثلا معظم الافلام اللي تحت دي، ده مثلا من فيلم لا لا لاند وفيلم سبايدر مان نو واي هوم. دلوقتي مثلا احنا ممكن نغير، نشيل لا لا لاند مثلا، ممكن نبحث عن هوم الون. نشوف هوم الون اي جزء. يعني مثلا نجيب الجزء الاولاني كده، سبايدر مان وهوم الون. ففي عندنا زوتوبيا وعندنا انسايد اوت، وافلام كتيرة ممكن تنفع للشخصين يتفرجوا عليها من غير اي مشاكل يعني. وعندنا مثلا لو اخترنا على اي فيلم هنعرف عنه معلومات اكتر، لو في فيلم مثلا احنا منعرفوش. فمثلا لو شلنا هوم الون ونكتب مثلا، خلينا ندور مثلا على نفس الفيلم سبايدر مان نو واي هوم، ونشوف ايه الافلام اللي نفس التصنيف ده لو انا اتفرجت عليها هتعجبني برضه في نفس الحاجة. افلام الافينجرز، عندنا افلام كتير هنا، افاتار، مارفل كلها معظمها موجودة هنا، وثور. مثلا خلينا بدل سبايدر مان خلينا نبحث عن باتمان. خلينا نشوف فيلم باتمان اي جزء، الجزء الاخير بتاع 22. وبدل سبايدر مان خلينا نبحث عن مثلا زومبي. فلما نختار زومبي، لا خلينا نكتب زومبي، صح، مختارناش الفيلم، نختار زومبي. دي افلام، دي افلام لاي حد مثلا بيحب يحب باتمان وبيحب افلام الزومبي، ده هتبدأ الاتنين. بدل باتمان خلينا نبحث مثلا عن اي فيلم تايم مثلا ترافل. كان في فيلم تايم ترافل اسيوي كده، خلينا نشوف تايم ترافل، بتاع 2010. ايوه هو ده 12 مونكيز. ده فيلم فعلا ليه علاقة بالسفر بالزمن وبأمراض وبتاع. في غير كده بقى أفلام تانية. فهو ده كان الموقع ده مفيد للناس اللي عايزة تتفرج مع بعض على أفلام وكده، بس عايزين فيلم يبقى الاتنين يقدروا يتفرجوا عليه من غير ما يتضايقوا أو من غير ما يحسوا إن الفيلم مش عاجبهم. فده يبقى موقع مفيد للاتنين. ومع السلامة.